رو اني فخني نمني شي كاكتين نمني ثيري اسمو تشويستون كيري هوس ايرو اري هو اوشاس يا فم الجليد والثلج والبهائم والوحوش باركي رب الأرباب سبحيه وزديه علوان. رو معناها فم، ني بخني معناها الجليد، ني شيون معناها الثلج، اكتينون معناها البهائم، ني ثريون معناها الوحوش. بارك الرب يا جميع الوحوش والبهائم، سبحي وارفعيه إلى الدهور. تتمة سفر دانيال 1:81. حينما أرى جليدا أو ثلجا أذكر حالي البارد والبعيد كل البعد عن الروحانية الساخنة من صلاة دائمة وتلاوة في الأصفار الإلهية والاتحاد الدائم بك يا رب في الإفخارستية. فكثيرا ما أكون باردا مثل الثلج، ولكن اليوم إذ أرى الجليد والثلج يبارك اسمك أيها العلي، فأتعلم أنه حتى في الأيام الباردة التي أكون فيها خملان ونائم لا أنسى أن أذكرك وأتشبث برحمتك حتى لا يقسو قلبي وأتمادى في الشر، فتدركني برحمتك يا مخلصي الصالح. آمين.